بسم الله الرحمن الرحيم. كل سنه وانتم طيبين. الهارد ديسك الاس اس دي والهارد ديسك الاتش دي دي، ايه التكنولوجيا اللي شغال بيها كل هارد فيهم، وايه الفروقات ما بينهم، وايه الحلول الوسط ما بينهم؟ ده اللي هنتكلم عنه النهارده ان شاء الله. اول حاجه لازم نعرفها ايه هي وظيفه الهارد ديسك. وظيفه الهارد ديسك حفظ البيانات. البيانات دي كانت نظام تشغيل او ملفات. نظام تشغيل زي ويندوز، زي ماك، زي لينكس. ملفات زي ميديا او دوكيمنت. الهارد ديسك اتش دي دي هو اختصار لهارد ديسك درايف، وهو عباره عن اقراص ممغنطه بتلف لفات معينه في الدقيقه، وفي ابره كهرومغناطيسيه بتقرا البيانات اللي موجوده على الاقراص. وظيفه الابره قراءه البيانات وكتابه البيانات، وظيفتها تدوين كل شيء بداخل الهارد. الهارد ديسك الاس اس دي هو اختصار لسوليد ستيت درايف، وهو ما بيعتمدش على اقراص ممغنطه ولا بيعتمد على ابره كهرومغناطيسيه، ولكن هو بيشتغل بميكرو تشيبس، وده وظيفته حفظ البيانات، وبيعتمد على قطعه تانية اسمها كنترولر، ودي وظيفتها قراءة البيانات، والكنترولر دي وظيفتها تحديد سرعة الهارد الاس اس دي. المقارنات. اول مقارنة هنا السرعة. الاس اس دي يتفوق على الهارد الاتش دي دي في السرعه، لان الهارد الاس اس دي بيعتمد على تكنولوجيا الميكرو تشيبس، والتكنولوجيا دي اسرع بمرات من تكنولوجيا الاقراص الممغنطه والابره الكهرومغناطيسيه. بالنسبه للبوت، الهارد الاس اس دي بيتفوق هنا عن الهارد الاتش دي دي في سرعه البوت، اسرع 3 مرات من الهارد الاتش دي دي. بالنسبه للالعاب، الهارد الاس اس دي هيفرق معاك في البوتنج جيمز، لكن مش هيفرق معاك في داخل اللعبة، لأن اللعبة بتعتمد على كارت الفيجا اللي هو كارت الرسومات، وبيعتمد على الرامات. لكن وانت داخل اللعبة الفرق مش ملحوظ، سواء كان الهارد الاس اس دي او الهارد اتش دي دي. بالنسبة لصوت الهارد الاتش دي دي بيعتمد على اقراص وبيعتمد على ابرة، فطبعا صوته عالي حدا ما. لكن بالنسبه للهارد الاس اس دي بيعتمد على تكنولوجيا الميكرو تشيبس، ودي ملهاش صوت نهائي، فهنا بيتفوق ايضا الهارد الاس اس دي. بالنسبه للعمر الافتراضي، فالهارد الاس اس دي اعلى من الهارد الاتش دي دي بنسبه 25%. هندي مثال، ودي مش حقيقه، مثال بس. لو الهارد الاتش دي دي عمره الافتراضي 2 سنين، فالهارد الاس اس دي هيكون عمره الافتراضي 2.5 سنين. بالنسبه لسعه التخزين، لحد دلوقتي الهارد الاتش دي دي يتفوق، لان مساحات الاتش دي دي اعلى بكتير من مساحات الاس اس دي. بالنسبه لتقسيم الهارد الاس اس دي ما بتاثرش نهائي بالتقسيم، اما الهارد الاتش دي دي بيتاثر مع الوقت بكثره التقسيم. واخر مقارنه معانا مقارنه السعر. ما زال الى الان سعر الهارد الاس اس دي اعلى بكتير من الهارد الاتش دي دي، لان الهارد الاس اس دي بيستخدم تكنولوجيا حديثه، اما الهارد الاتش دي دي بيستخدم تكنولوجيا بتستخدم بقالها حوالي 60 سنه. طبعا بعد المقارنات دي هنكتشف ان الهارد الاس اس دي بيتفوق في حاجات كتيره جدا، بس بصراحه اكتر حاجه بيتفوق فيها السعر. هنا الشركات قالت لك لا، مش هنسيبك، احنا هنديك حل سحري. هنعمل لك هارد اسمه اس اس اتش دي، والتكنولوجيا دي خدت من الهارد الاتش دي دي المساحات العاليه او المساحات الكبيره، وخدت من الهارد الاس اس دي الاداء العالي، وده كان حل وسط. والحل ده كان فيه حاجه كانت عامله زي السحر، ان انت دلوقتي لو منزل اكتر من برنامج، 5 برامج 10 برامج، اوتوماتيك الهارد ده بيشوف انت بتستخدم انهي برامج اكتر ويحطها على الاس اس دي. لكن ملفاتك الدوكيمنت الميديا كان بيحطها على الاتش دي دي. التكنولوجيا دي كان فيها عيبين. اول عيب، عندك لازم الهارد بياخد وقت عقبال ما انت بتنزل البرامج ويفهم انهي برامج عندك بتشتغل اكتر، فدي اول ما انت كنت بتركب الهارد ما تحسش بالاداء العالي، لكن بعد فتره ما يبتدي الهارد يميز بين الاكثر تشغيل والاقل تشغيل بتلاقي عندك الاداء فعلا كان عالي. تاني عيب كان خطير جدا في التكنولوجيا دي، ان مساحه الاس اس دي كانت من 8 جيجا وحد اقصى 32 جيجا، فهنا كان الموضوع صعب جدا، خاصه الناس بتستخدم برامج كتيره. طب هو كان بيعمل ايه الهارد في الحاله دي؟ دلوقتي لو انت عندك 5 6 برامج، مشغل مثلا كامتازيا، مشغل بريمير، مشغل فوتوشوب، مشغل اوتوكاد، مشغل الكلام ده كله، فكان يجي انت بالنسبه له حمله اكتر من ال 8 جيجا او من ال 32 جيجا، فكان بيجي اوتوماتيك الاقدم كان بينزله من الاس اس دي يحوله اتش دي دي.
هو ده اللي خلى التكنولوجيا دي مش متداوله كتير جدا بين الناس، لان العيبين دول اخطر مما تتخيل. في حل تاني وسط، انك تشتري هارد 120 جيجا او 240 جيجا مثلا اس اس دي، وتشتري هارد تاني ده اتش دي دي. هتعمل ايه؟ الاس اس دي تنزل عليه نظام التشغيل بتاعك وتنزل عليه برامج التشغيل، والهارد التاني تنزل عليه ملفاتك، سواء الملفات دي كانت ميديا او دوكومنت. والحل ده يا جماعه ممتاز جدا. يا ريت لو عجبك الفيديو تعمل لايك، ولو في اي تعليق يا ريت تسيبولي في التعليقات تحت، ولو انت اول مره تشوفني يا ريت تعمل سبسكرايب للقناه. اشوفكم على خير ان شاء الله. السلام عليكم.